إيه على تريكة الوتاويط، إيه على تريكة الفياجرا، إيه على تريكة السواتر. انا جالسة مع الملك البارح. عملوا لي ونزار شدوا في المطار. ما شنو داير حاجه، كنت ناعس لقيت الروينه، اعتقالي، شملوا لي ونزار شدوا في المطار. ما شنو دايرين؟ كنبيعوا الهيروين، كنبيعوا الكوكايين، كنتاجروا في البشر. اش كنديروا خويا؟ ما ديرش، ما تخافش. مالنا؟ شنو درنا؟ علاش غادي نتعتقلوا؟ مالك يا باطمانه كثرتي على راسك وخارجه في ستوريات خدامه كتقولي لقيتوني ما جيتونيش في واحد الوقيته، الشخص الغلط، الطريق الغلط، مافيا انتيا، وجيتونيش في واحد الوقيته. يعني كتعترفي بانك في واحد الوقيته كنتي كديري الزبايل. دابا اعتراف من فمك، دابا انت كتعترفي على فمك، ما جيتونيش في واحد الوقيته، لقيتوني طلعت ال niveau. دابا على الله هاد ال niveau اللي طلعتي يا باطمانه، شمن niveau طلعتي؟ ال niveau اللي طلعتي هو عندك جوج الاوسمه كتغني فيهم في الكباريات، هذا هو ال niveau اللي طلعتي، كتغني السكيريه، وبرافو عليك. ها ها بيبا عليك، ها هي. شمن niveau طلعتي وشمن كيكذب عليك راسك؟ انت راه مريضه بجنون العظمه، كيجيبك الله، راك انت هي الواعره ديال المغرب، راك هي بنات ما تبانيش حتى الزبل اللي كيلوحوا من صباطهم. وسيري تكمشي وانت لاصقه، انت لاصقه فينا، باغا تطلع على ظهرنا. عطينا التيسع. باين حنا ضربنا 9 سنين في البوليس، كنعرف اي حاجه. مالنا حنايا؟ واش حنا ما كنعرفوش المساطير؟ ما كنعرفوش المحاضر؟ واش هاد السيدة هاد بطمانه هادي، واش انت كيجيب لك الله بان البوليس خدامين عندك؟ راه البوليس ماشي خدامين عندك حيت انت عندك جوج ديال الاوسمه، راه خدامين عندك ياك؟ القانون على كل شيء. القانون على كل شيء، قانون عليك حتى انتيا. كيفاش انت كلمة جوج كلشي غتصيفطيه للحبس؟ علاش؟ حيت انت البوليس راه خدامين عندك. واش داك المديرية العامة للامن الوطني اللي السيد المدير العام كيترأسها السيد عبد اللطيف الحموشي، حسابك خدامين عندك، كيتسناو غير بطمانه دير شكاية كينوضوا هما يخدموا معاك؟ اييه، انت كفتاه ولا كامراة مغربية كتمتعي بالقوانين والحقوق المغربيه، وقعت لك شي حاجة حنا معاك ونتضامنوا معاك، ولكن ماشي انت على الخاوي غادي ينوضوا يخدموا معاك. تعرضتي عاش الملك. عاش الملك. ملك ربانا، فهمتيني، والتاريخ ديال الاسرة العلوية راه راه ماشي انت عندك، ماشي انت عندك. السلام عليكم. انت ماشي عندك جوج ديال الاوسمه صافي راه غادي ينوضوا البوليس وال gendarmes والقوات المسلحة الملكية غادي تخدم معاك. شتي انت واخا ما يكون عندك لا اوسمه لا والو، اي مواطنه مغربية ولا اي مواطن مغربي وقع له شي حاجه، راه الشرطة والدرك والقوات المسلحة الملكية والقوات البحرية واي حاجة وقعت شي حاجة راه كيوقفوا معاه، وحنا كاملين كنوقفوا مع اي واحد تحقر. ولكن انت درتي من الحبة قبه اخوتي. تدخل عباد الله، فهمتيني، بديك السطوريات ديالك. حنا ما كنتخلعوش. شوف حنا اخوتي، اقسم بالله انا اي واحد كنشكرو، دابا خليو الضحك، اي واحد كنشكرو من القلب ضامن معانا ولا كيوقف معنا، اخوتي حنا راه غير كنضحكوا. كيقول لك اش كيدير؟ حنا اش كندير؟ انا influenceur motivateur، انا motivateur influenceur. حتى حنا كيعجبنا نجبدو في لاستيك هادي، حنا تعجبنا. دابا انت كيقول لك اش كيدير؟ واش كديري؟ كتغني، كتهز تشدي في الميكرو. شنو؟ علاش ضحكتي يا نزار؟ كتشد في الميكرو، كذبت؟ هادي راه كاع الدراري كيشدوا في الميكرو، اللي مزوجات. سكون صاحبي، كنهضروا على الميكرو. هي انت كتغني. الميكرو علاش درتي عليه؟ كتغني، كتشدي في الميكرو. هادي اش كديري؟ اش كتصنعي لنا؟ كتزيدي عباد الله في الروح ديالهم فاش كيتصنتوا الاغاني ديالكم. دابا انت فاش كيتصنتوا الناس الاغاني ديالكم واش كتزيدي لهم في الروح؟ صافي تبارك الله. عادي. فنانة مطربه، صوتك زوين غزال ديال الزهو، هكا تجلس فهمتي، تسمعوا تزها مع هي راسك. سكيريه. اسكت هادي زعرت، تصنتو تزها مع راسك، تصنت حلق صوت وصورة، صوت وصورة، صوت. غير صوت. الصوت، الصوت. غير الصوت، صوت رائع جدا، صوت رائع جدا، ما عندنا ما فهمتي. اش دابا حسب راسك انت مشهوره؟ حتى حنا راه مشاهير، حتى حنا راه كيتصوروا معنا. شوف راه ماشي مشهور زعما حيت انت كتغني، حنا مشهورين زايدين عليك في الشهرة، حنا كلشي كيعرفنا. الا والله القسم الا دوك المنابر الاخبارية كتخدم معاه باطمه. الحباب ديالنا حنا ما جبناش الخبر من عند شي يوتيوبر ولا هذا، جبنا الخبر ديال اعتقال الملولي من منابر يعني اخبارية، منابر اخبارية. واش هاد المنابر هادي خدامه مع باطمه؟ انا بغيت غير نفهم باش تدخل الرعب لعباد الله، زعما راها باطمه راها قدرت تعتقل الملولي. المهم ها انتم كتشوفوا الحباب ديالي، تا الملولي جاب نزار وجلسوا كيعطيو المغنية. هادشي اللي كنقولوا لها، ما تبقايش تردي، بعدي من واخا كاع شي واحد انه يقول شي كلمة، انت يا لاله كوني حسن منهم وما ترديش معاهم، لان دائما كنقولوا الفنان اخلاق، وما بالك انت عندك جوج ديال الاوسمه ملكية. ها هو دابا كلشي ولا كيعايرك بالاوسمه. الحباب ديالي سمحوا لي، استسمع انني ما سلمتش عليكم. تحية لجميع المغاربة اينما حلوا وارتحلوا، داخل المملكة المغربية الشريفة او خارجها. ما تنساوناش من اللايكات ديالكم، من ال partage ديالكم، من التعليقات ديالكم، وخليو لينا تعليق تينم على الاخلاق ديالكم ودوبلوا لنا التعاليق. المهم الحباب ديالي، ومع من درتيها يا بيت منى؟ ومع من درتيها؟ ومع الملولي ونزار، وغينوضوا لك حريوده وغينوضوا لك الباقية. لان المهم يعني حتى هو قال لا، حنا راه حنايا من الرجال ديال البوليس، وعارفين الشكايات وعارفين المحاضر وعارفين ما لنا وما علينا. حنا بغينا نعرفوا هاد المنابر، ماشي غير منبر واحد دابا اللي قال، منابر اللي قال اعتقال الملولي في المطار. اخواني اخواتي، السيد مشى قضى قال لك غير شغيل في المطار ورجع، ردوه بانه تشد. المهم حنا من حطات لينا داك story كنقولوا واش كانت عارفه شي حاجة، لان كتقول لك السخونيه ديال الراس غادي ترجع بالبروده وغادي تربينا وغادي تربي ال youtubers. قلنا راه واقيلا كيفاش يعني السيدة دغيا دارت شكاية دغيا غادي تلقى القبض عليه. المهم السيد فاق من النعاس، قال لك رجع لدارو، مشى نعس، فاق من النعاس لقى اليوتيوب مقلوب، اعتقال الملولي بسبب المغنية. كاينه شكاية، ولكن راه كنقولوا لها راه المغاربة راه ما كيبغيوش الحقره، والظلم. انت مادام انك وجه معروف ومألوف، من حق اي واحد ينتقدك، ما تبقاش تكرهي فيك المغاربة. وهما كلشي تيقولوا لك عندك جنون العظمة، وهذه راه حقيقة انك تقولي انا بنت حي شعبي وبنت هذا، ولكن لا، كتبقاي تقولي للمغاربة وتسبي المغاربة وتقول لهم جلست انا مع ملوك وغسلوا فمكم بالتيدو جافيل عاد جبدوني وانا وانا وانا. المغاربة خداو واحد الفكرة، يا حبذا لو انك تواضعي وانك تخلي عليك الراجل لانه عاد خرج من الحبس، علاش غادي تمشي تشديه؟ علاش غادي ديري به شكاية على واحد الصورة دارها غادي تمشي تدخليه للحبس؟ علاش شنو زعما علاش؟ وراه كنتقدوا، وراه كاين اللي كنتقدوا يعني السياسيين وكنتقدوا الحكومة، وكاين اللي كينتقد الملك محمد السادس نصره الله. كنلقاو السلكه في ملك ديالنا الحبيب ديالنا، كنلقاو فيه السلة، وانتيا تنوضي عاوتاني تشدي ديري شكايات بولاد الشعب. لا راه ما غاديش يتقبلوها. المهم الحمد لله السيد ما طاري له والو، السيد في دارو، وكنقول لك راه تا الملولي راه ما ساهل شي، غتبقاي تعاطي معاه راه غادي يجيب لك ديك الربيعه او يجلسوا هما راه ما عندهم سوق، يبقاو يديروا لك الفيديوهات. المهم الحباب ديالنا هذه هي اخر الاخبار، السيد ما تعتقل ما والو، منابر اعلامية كاذبة. استودعكم في رعاية الله.